بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. صدق الشمس والسماء رفعها. كلا وأقم الأرض والحب فبأي آلاء خلق خلق فبأي آلاء فبأي أرج فبأي
يخرج من فبأي آلاء وله الجوار فبأي كل من عليه فبأي آلاء ربكما قل فبأي آلاء سنفرغ لكم فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء فبأي آلاء فإذا
فبأي فيومئذ فبأي فبأي هذه جهنم فبأي آلاء ولمن فبأي آلاء ذواتا فبأي آلاء فبأي آلاء متكئ وجنى
فبأي آلاء كأنهم فبأي آلاء هل جزاء فبأي آلاء وما فبأي آلهما فبأي